السلام عليكم، معكم صلاح بوب، واسف جدا على التاخير. تابع كده الفيديو دوت بعد الفاصل. يا جماعه بعد اذنكم صفحه الفيسبوك بتاعتي هتلاقي تحت الفيديو دوت، تحت الفيديو هنا تحت هتلاقي اللينك الصفحه الشخصيه بتاعتي، وهتلاقي الصفحه اللي هي بتاعت القناه هوم ديكور صلاح بوب هتلاقيها موجوده هنا برضو. انا الصفحه دي بعرض فيها فيديوهات مختلفة عن اللي في القناة، يعني في فيديوهات مختلفة بطريقة جديدة جدا عن الفيديوهات اللي انا بعرضها في القناة. وفي عندي في صفحة تاني اسمها صلاح بوب ألما، دي برضو اللي تشتركوا فيها، بتكلم فيها عن مواضيع كتيرة جدا. وبرضو هتلاقيني حاطط لكم لينكات كل قنواتي تحت الفيديو دوت، كل قنواتي اللي على اليوتيوب. هتلاقوا التيك توك بتاعي اسمه صلاح بوب، وكاتب لكم الاي بي الرقم بتاعي اللي هو على التيك توك. هتلاقوا فيه فيديوهات متنوعه، في ديكورات على حاجات كده خاصه شويه. فيا ريت تتابعوني على التيك توك، ويا ريت تتابعوني على الفيسبوك صلاح بوب ألما وهوم ديكور، تتابعوني عليها. وصفحتي الشخصيه لو حد عايز يكلمني، والواتس بتاعي برضو انا كاتبه. اللي عاوز برضو يتواصل معايا يعرف التيك توك بتاعي برضو ممكن يكلمني على الواتس، وانا هبعت له لينك التيك توك بتاعي برضو. يا ريت يدعمني عليه، انا مش محتاج حاجه من التيك توك غير ان انا بعمل فيديوهات مصغره حاجات، والناس بحب ان انا برضو اجيب متابعين من عن التيك توك لليوتيوب. برضو في برضو القنوات بتاعتي تحت، في برضو عندك لايك، برضو كل حاجه موجوده. انا بس كلمني على الواتس وانا هبعت لك اللينكات بتاعتي كلها، او اللينكات هنا تحت الفيديو ده، تعرف تفتحها افتحها على طول وكلمني في اي حاجه، انا تحت امر اي حد. قناه صلاح بوب فلوج صلاح بوب برضو موجوده هنا، هعمل فيه مدونات كده وفيديوهات صغيره جدا، حاجات شخصيه جدا. وقناه صلاح بوب اتمنى من دي قناتي برضو يا جماعه، يا ريت ان انتوا تشتركوا فيها. وفي قناه اسمها صلاح بوب ألما بعمل فيها حاجات خاصه برضو كده، اتمنى انها تعجبكم. فيا ريت تشتركوا وتدعموني بعد اذنكم. بس اسف جدا انا اتاخرت عليكم. ان شاء الله هيكون في فيديوهات جامده جدا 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 الفتره اللي جايه دي، بس اتمنى منك بس ان انت تشترك في القناه وتعمل لايك على الفيديو. دعمك مهم جدا ليا، لان القناه واقعه الفتره اللي فاتت دي خالص، وانا طبعا اتاخرت عليكم. فان شاء الله هيكون في فيديوهات حلوه قوي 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 الفتره اللي جايه دي. بس اهم حاجه تعمل لايك وتكتب لي تعليق وتعمل اشتراك، دعمك مهم جدا ليا بجد الفتره اللي جايه ديت. الشغل اللي احنا هنعمله النهارده هو الديكور الفلاش ليزر. الفلاش ليزر ايه الفلاش ليزر دوت؟ انا كنت طبعا بجيب الجليتر او بجيب الليزر، وابدا ان انا ادهن اي ماده، وابدا ان انا ارشه على الحيطه. يعني ابدا ان انا ارش الماده ديت على الحيطه، اللي هو الجليتر او الترتر او ايا كان انت بتسميه ايه. دلوقتي بقى كيلوهات جاهزه، وده حاجه حلوه قوي قوي قوي، هيسهل لك في حاجات كتير جدا في الديكور دوت والشغل ده. هتشوفوا بقى معانا ان شاء الله الديكور ده هننفذه ازاي. هو كيلو، وهتبدا ان انت تفرده بالفرشه، وهتبدا ان انت تمشي بالمالك عليه، هيظهر لك الشغل ده. طبعا انا نزلت جزء صغير جدا حوالي دقيقتين او 3 دقائق، الكلام ده من حوالي شهر. وناس كتير كانت عاوزه تعرف، وناس كلمتني على الفيسبوك وهنا على اليوتيوب قالوا لي، وعلى تيك توك، وقالوا لي انت عملت الشغل ده ازاي او بتعمل ازاي، يا ريت تنزل لنا الشرح. فدوت الشرح بتاع الفيديو اللي هو الفلاش ليزر. وداعا بقى مفيش، مش هترش بعد كده. انت بقى لو حابب ان انت ترش مفيش مشكله. الكيلو دوت جاهز، وكيلو نضيف جدا وجميل جدا، اسمه فلاش ليزر. تدهن وبتمشي المالك عليه زي ما هتشوف الفيديو ده كده بالظبط.
هقوم